السلام عليكم خواتاتي. اليوم ان شاء الله راح نديرو بالوزه، وهي تحلية جزائرية تقليدية، c'est un dessert algérien ancien. Bon، هذه بالوزه لازم لنا زوج كيسان حليب. Bon، زمان كانوا يديروها بالماء، l'ancienne كانت بالماء، mais دركا راهم يديروها بالحليب parce que c'est plus bon بالحليب. دوكا على المقادير لازم لنا زوج كيسان حليب، نص كاس سكر، وعندنا ربع كاس مايزينا او نشا، شوية مزهر تقيس كاس تاع لاتاي، القرفه للتزيين، وكذلك عندنا الفستق. درت انا الفستق او اللوز او جوز كما حبيتو. Bon، نبداو الكيفية. نديرو الحليب، بسم الله. نخلطو مع السكر، نخلطو مليح السكر مع الحليب. Voilà، خلط السكر مع الحليب bien. دوكا نزيدو المايزينا او النشا، نزيدو بشوية. Voilà، من بعد نخلطها مليح بارد في بارد. دوكا ندوها فوق النار، نشعل على النار. Voilà، ما شعلت النار عليه. دوكا نقعدو نحركو هكذا، لازم نبقى دائما نحرك sans بلا ما دون توقف، نقعد دائما هكذا. بدات الان بدات تعقد شوية، نفرغو ال pistache، نخلو شوية التزيين. تكون دائما على نار قليله، ثم نضيف الماء الزهر في الاخير. Voilà، voilà، دوكا نشوفوها بلي ثقالت شوية، تثقال. Voilà، هنا نظن ça y est، نطفو عليها النار. Voilà اخواتي، هاي ليك التحلية تاعنا راهي وجدت. ان شاء الله تكون عجبتكم، نتوما فاني تجربوها وبرسلوا لي، وراني ننتظر الاشتراك تاعكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.